شفتوا؟ يا هاكي الكاطو اختي، هاكي الكاطو اللي بغيتيه، اللي قلتي لي ام جنة دير لي كعك تلمساني، ها هو الكعك التلمساني اختي، تفضلي ديري الوصفة. voilà خواتاتي، شوفوا الجو كاش راه، وهاد الوريده بقات تفتح هكا، شوفوا هاد الورده هذه ان شاء الله. نتمنى ربي ان شاء الله حياتكم تكمل ورد وزهور يا ربي امين. خواتاتي الغاليات والعزازات على قلب ام جنة. كي صبحتوا يا العميرات، كراكم دايرين لاباس، مريحين شوية، راكم غاية يا خواتاتي. جبت لكم احسن وصفات مع ام جنة. جبت لكم كعك تاع تلمسان، كعك اللي شباب ومقرمش. جبت لكم الكرشه تخدموها مع الحمص. الله الله يا خواتاتي، واحد الوصفات هبال هبال. يا الله معايا وجربي الوصفات. شوفي ديري الطابليه تاعك اختي، شوفي الطابليه تاعي كيف مزهزها. تشمروا على الدريعات وتمشاو يا الشاطرات ويا الحادقات. اي مراة تكون مغبونه في حياتها نتمنى لها ان شاء الله ربي يفرج عليها الدنيا والاخرة. يلا معايا وفرجه ممتعة مع ام جنة الحبيبة يا الغالية. يلا المهم راكم غاية اخوتي خواتاتي، لاباس صحيحه غاية الحمد لله. جيناكم بالكعك نتاع تلمسان. ها هو نسميو والله الملح، حيفتي تا ملح، دائما نسميو والله بالملح، قليل من الماء. ها السكر خواتاتي. المهم زوج كيسان سكر، واحد هو درتو وواحد هو مازال. كاس زيت، كاس ونص، واه كاس ونص كما نقولوا حنا، كديروا هنا يجي نص. voilà خواتاتي. وكاس نتاع الماء، كاس تاع الماء voilà. ونديروا فيه زوج بيضات، ونديروا فيه الزرارع، voilà النافع وحبه الحلاوة معروفة في الكعك يعني. زوج كيسان سكر، زوج كيسان سكر خواتاتي. بسم الله. كاس ونص زيت، ها هي زوج بيضات، ها هي الزوجة زوج بيضات، ها هي الزوجة زوج بيضات الحلاوة، voilà حبه الحلاوة. voilà خواتاتي. وها هو الماء، ها هو الماء، الماء ها هو راكم تشوفوا. ما وجدتش القارص الليم، درت في بلاصتو la vanille، ها هي حبه vanille، voilà حبه وحده هي باش تطلق هذيك الكو. والزرارع كاين اللي يعمل زريعه، كاين اللي يعمل مطحون، كاين يعمل انت وراسك تاعك. وهنا نديرو 3 حبات خمارة، وهرجع ندير الفرينة. ها هما 3 خمارة، خلطوهم مع الفرينة، يجيو خمارة 3 الخمارات يجيو فيه في الكيلو، ديروا 3 الخمارات. كعك مالا كي ما ترقصحوش بزاف وما تخليوش جاري بزاف. ايه ما تخليوش جاري بزاف، ما تقصحوش بزاف، voilà ما تقصحوش بزاف. شتا دروك؟ شوفوا ها هي العجينة، ها ها هي، ها هي الكعكات هكا تخرج لكم تاع تلمسان يا خواتاتي. ال sachet واه باش ما ينشفش، تخليوها برا ينشف لكم كاع داك الصوالح نتاعو ينشفوها. يا خواتاتي يلا يلا نمشيو نلونوا العجين. يلا واه خواتاتي زينة الحلوات، هنا عندنا commande تاع خبز كما نقولوا حنايا، commande تاع 5 الخبزات. غادي ندير 4 تاع المغارف تاع قهوة. بسم الله. خمارة الخبز، ندير الملح، غندير الملح هنايا. بسم الله. ديري يا نورا الماء، ديري الماء نورا، الماء c'est bon. شباب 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 الماء، الماء دافي، ما جا نقدر ندير يدي normal يعني ماشي حامي بزاف. ها هو وي غطيتو بكيس بلاستيكي وخليته باش ما يلصقلكمش الكيس البلاستيكي، دهنو غير مشيت تاع الزيت من الفوق باش الكيس البلاستيكي ما يلصقلكمش على العجينة. ايوا وخلاص. الله اختي. ها شوفوا يا الزينات يا الحلوات، هنا راه خامر، هنا راه خامر يا الزينات الحلوات، راه خامر، ها هو خامر. شوفوا نديروا عليه شوية تاع الماء هكا بسم الله، ونكوماسيو نديرو كيما هكا. شوفوا شوفوا هنايا كوماسيو نديرو كيما ها، ها تعاودوه كيما ها. شوفوا هكذا، هي تعاودوا كيما نقولوا تخرجوا له الغاز، تخرجوا له الغاز من الداخل، ها كيما ها. ايوا نورا، ها ما خواتاتي راني نخدم معاكم نوريكم ها كيفاش ديري دروك. ها هو نخدمو هنا بسم الله، ولا بسم الله يا ربي. وها نخدم، راك تشوفوا هيا في ال sachet، راه في ال sachet. ها هو هنا باش ما ينشفكمش. voilà انا خواتاتي هكا، ويجي كي نقول لكم يجي شباب، يجي شباب. voilà ها هي oui، وما تخافوا عليه لا ينفرط. ها هنا البدا وما تنفرط ما والو. ها هو voilà خواتاتي، دارت ورقة هنايا voilà باش ما يحصل، باش ما يحصلش. ديروا قد وديروا شباب خواتاتي الغاليين. ايوا عدلوه وتتقهووا قهوة الصباح تغمسي في الكاس تاع لاتاي، واللي بغى ي commander مرحبا بيه. حرفه مليحة انا اختي تعرفي حرفه مليحة تاع تلمسي الراس عيب باش تخدميه. ايوا يا ام جنة، يا اختي العزيزة. ايوا واش باش دير لنا العصبانه واش الكرشه. راني ماشي ندير لكم انايا كيما نقولوا حنايا الكرشه، ماشي ندير لكم الكرشه وهي راه دير في الكاطو. ماشي نديروا الكرشه نخرجوا برا ونقدروها ان شاء الله اللي ما كاش كاين البرد. هنا عندي الملح، ها هو الملح، عندي sauce tomate، عندي الحمص، عندي قزبر ها هو، عندي هنايا فلفل احمر مخلط باربيكا بالقزبر، عندي الكركم، راس الحانوت، فلفل اسود، سكنجبير. ونخرجوا نديو الكرشه تاعنا ونديو الصوالح ديالنا ونمشيو نقدروها. يلا هو معايا العزازات الحلوات، غادي نديو الكرشه تاعنا راني مغسوله ومعدله ومطبوعه وحاكتها. كاين اللي يبغي يطير له هاد كيما نقولوا هاد اللحم هذا، كاين اللي يبغي يطيرو، كاين اللي يبغي يخليه. هذاك هذا اصلا اختي هذاك انا نخليها كيما هكذا، هذاك هو ولا تاع الحديد يقول لك مليح. voilà هو تاع ال vitamines. voilà انا نخليها كيما هكا، غسلتها نقيتها حكيتها. الله الله، شوفوا كي راه دايرة، شوفوا راه تهبل، شوفوا شوفوا كي دايرة. شوفوا دروك العجين خواتاتي، يا انا نمشي نخرج الكرشه دير ونمشي نقطع معكم العجين ان شاء الله. العجين الرخمه هنايا، شوفوا ها، شوفوا العجين الرخمه وري معنا الصاله بنتي. العجين هو خامر هنايا، ها غادي نديرو هنايا بسم الله الماء. ها درنا في الجميلة الماء، ها هو الماء سخون هنايا. هنايا نبقاو نقطعو. شحال كاين خبزه انا اختي؟ درت زوج ساشيات هي. ها شحال درتي من الساشيات؟ درتي ثلاثة. واه درت، لا كاين خمسة الخبزات، لا ولا ستة. واه خمسة ولا ستة، كاين زوج ثلاثة الساشيات يجيو ستة. ها يجيو كثر ثاني ستة. نعم تحطوا يدوكم هنايا كاين خمسة. هذا خمسة الحال. oui تساعد هذيك. ومن بعد تخليهم يطلعوا هنا شوية ودير في ال papier نيشان. voilà شطره شطره طره يا شطره حتى تما قعدت الشطارة يا خواتاتي. شوفوا الشطارة شطارة حتى ما بقاش وين تزيد يا بوزيد. شوفوا خواتاتي، شوفوا شوفوا شوفوا، يا سلام يا سلام يا سلام. يا ونوضي تقعدي يا الشقة ما يحصلكش في يديك، يا الخدمة غير نزاهة. هيا خواتاتي دوك نزيد هذه هنايا، خلي هذيك شغل تقبض روحها الثانية، تقبض روحها هذه هنا، ونخرجوا نطيبوا ماكلتنا يا نورا. هنا كتحسوا باللي شغل غالي يا الزمان الغالي. ديروا هنايا، نبداو بالاولى نقبضوها نضربو كيما ها ونحطوها هنايا، نعاود نبداوها. يكون عندنا commande كبيرة. واش بلاصة تما قدامك ها نورا؟ ها قولها نورا. والله هذه complète هذه. ايوا الخير شتي عليا وعليك ان شاء الله. شوفوني ها انا خواتاتي رقوا شوية باش تغلطوا غلطوا شوية باش شابه الخبز راكم فاهمين. ها هي ونديرو واحد التخمة كيما هكذا. ها هي ايوا خلينا نطلعو حسين. نديرو السميد من الفوق ونضربو. ها هذه ساعة العمل. اروحي قعدي معايا، نقعدوا هنايا حبيبتي العزيزة. هنا بسم الله راكم مع ام جنة هنايا. هنايا اختي العزيزة واش تاع عندنا؟ نجيب الكيكوطه تاعي هنايا راه مغسوله، الله الله، نحطوها هنا قدامنا الكيكوطه تاعنا. وعندنا الكرشه راني خاسلتها كيما وريتكم، خاسلتها très très bien. يلا مشينا نقدموا الكرشه تاعنا هنايا، راني خاسلتها ومنقيتها. هذه القصة كيما نقولوا مرصيات صغار، نقصصها ونرجع مع خواتاتي. تابعونا باش ندير معكم كامل هاد المقادير وندير معكم العرايسات والخبز. خليته يخمر وان شاء الله باذن الله ندخلوه للكوشه 2 دقائق. voilà خواتاتي هنا راني قصصتها، هاهي وين مقصة ومعدله. شوفوا يلا خواتاتي، يلا ندفعوا الخبز. يلا بسم الله. ها الخبز خواتاتي، ها الخبز خواتاتي، ها بسم الله. voilà voilà شوية تاع القزبر نديرو هنا بسم الله. هاي ونخلي شوية، ها كاين اللي يدير معاه كاين اللي ما يديرش معاها كيما يبغي. هنا العطور اللي قلت لكم عليهم بسم الله. voilà عندي sauce tomate بسم الله. هنا عندي قليل من البصله بسم الله، الزروديه بسم الله، حمص، عندي الملح، حاولي على صحتك، ونديرها directement الطيب. يلا معايا كيكوطه تاعنا تصفر ونرجع الزينة. يلا خواتاتي جبدوا الخبز، يلا بسم الله. جات شابه خبز حمراء جمر. هنا يلا هنايا voilà اللي كتجبنا به. روح صار جمعوا الخبز نفد هنايا، ندير من تحت ندير هنايا. اي هنا جهدونا من الفوق. voilà ها هما الخبز حمراء جمر. كاين اللي بغيها طايبه بزاف. شش دوك نوريكم اخواتاتي، ما تقلقوش على رزقكم. voilà اخواتاتي هنا غادي ندهنوهم بالبيض، نديرو غير الصفر كان واه غير الصفر، غير الصفر ونديرو جنجلان. ها والكيكوطه راها تصفر ولاعبه لعابه يا خواتاتي. نورا راها يعني الشاطره، نورا راها دايرة اللي ما دار عندي غير سكتو. الخبز طابت، العشاء طايبه، والماعن باقيين. قالنا شكون يغسل الماعن اختي؟ ها ماشينا ماشينا عيطت. voilà نورا اختي، وين راك يا نورا؟ يلا خواتاتي ها وين. voilà خواتاتي شوف الله الله كي جا داير. يا لالا يا لالا يا نورا كي ناجحة وكي شاطرة. يا وكملنا. voilà خواتاتي. ايوا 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 نورا، ايوا نورا، ايوا نورا، راكي تهبلي يا اختي، راكي تهبلي يا اختي. اش راكي ديري هنايا يا خواتاتي؟ ها الكعكه تلمسان خدمناه، وها القهوة والتاي وجدناه. ها خواتاتي الا عجبكم الفيديو ما عليكم بالدعم وال like وال j'aime. ها نور اختكم راها نقول لك تزغريت على الكاطو ديالها. انا نقولها لكم جدو الطبل. ماما هو يولي كيما هاك، ويولي كيما هذيك الفاقة. لا لا مليح هكا، يولي حمر، يولي حمر، واه يولي كيما هذا، كيما هذا. يا نور عليك تحرق داك اليدين اختي باش تخدمي. لا حرقت باش تخدمي déjà، لا حرقتني. ها نورا باش تخدمي يا اختي. ال like ال like ال like j'aime j'aime مع الخبز و كيسموه وغادي نطيح الكعك يدير طرك. بصح الليلة خايف نطيح نسكر نيشان بالتعب والعيا. علاه العيانه. هذا هو الكعك تاع تلمسان اللي كنتي مدوموندياتي يا لاله العروسة. ارواحي دخلي شوفي شوفي كي داير. الحقيني يا اختي الحقيني، شوفي كي داير ما شاء الله وتبارك الله. يلا هي معايا لاتاي، الصينية تاع لاتاي باش نوريك كيفاه جا. Voilà. شوفوا شوفوا مقرمش. Voilà خواتاتي، شوفوا كيف جا، شوفوا شوفوا الزين التلمساني كيف جا. الله الله، جا مقرمش. هذا واحد la commande لواحد المراة قالت لنا ما ديروهوليش طايب حتى فايت في الطيوبيه، هي بغاتو بهاد la couleur. حنا نلبيو الطلبات للناس، حنا نبغيو نديروه كيما هكذا. حنا ها هو كيما نقولوا حنايا الكعك تاعنا. واش نقول لكم، والله الله عليك يا مريقه، الله الله عليك يا مريقه. شوفوا الكرشه، شوفوا كيف جات. اخترنا باش نتعشاو هذه الليل، ولكن نوريو معاكم. شوفوا الخبز المطلوع، يا لالا يا لالا ويا لالا ويا لالا. شوفوا الخبز كي جات، شوفوا. يلا خواتاتي، في هذا الطبسي تاع الطاوس، الله الله. يوم مع اختكم نوره، ها نوره اختكم ضربه الخضر مخضره، ان شاء الله تكون ليا ما خضرة ان شاء الله. يلا هنا يا خواتاتي، شوفوا شوفوا، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هذا واش نقول لكم خواتاتي، نقول لكم باللي اللي يبغي يكوموندي، يخدم commande، يتصل بينا، يمشي لانستغرام ويقول لنا يا ام جنة بغيت الكعك التلمساني. اللي بغى كعك التلمساني يدخل عندي الانستغرام وهاو مرحبا به. Voilà يا اختي العزيزة، هذه هي الوصفة اللي طلبتيها مني، ومرحبا بك يا الحبيبة ديالي. هاي الوصفة درتها لك، ونورا درت لك الوصفة. ورينا نورا الوصفة ديالك. ها هي تاع تلمسان، ها تاع تلمسان هذا، ها هي، هذا هو كعك تلمسان. هرس معاهم هذه اختي، هرسي. ها شفتوا؟ Voilà، يا سلام ولا اروع. شوفوا خواتاتي، لا ندير بحث فيا نورا. واه دوك نتايو يا لالا العروسة. وشوفي تاي بالنعناع. طلعت تحضري معايا الخبز. ها الخبز كي داير، ها الخبز، ها اللي ما يبغيش الخبز تاع ام جنة، ها الخبز كي داير، ها اللي ما يبغيش الخبز خاطر، ها واللي يبغي الخبز مرحبا به. شوفوا هنايا éponge نورا، éponge نورا، éponge. هاني الله الله، جات ليا نيشان طربت، ها نيشان الريحة طربت لي في ليفي. بسم الله. شوفوا كيف دايرة، الله. ها المريقه كاش جات دايرة يا خواتاتي. يا نورا درنا كاطو، درنا المراقي، درنا واش نقول لك يا نورا اختي، ندوقوا معاهم غير، ندوقوا معاهم هاد المريقه، ندوقوها معاهم يا نورا، ندوقوا معاهم وما نخليوهاش بخاطر ما نورا اختي. شوف يا تفضلي نورا اختي، ما شاء الله، بسم الله. نقول لكم في رعاية الله وحفظه ومع السلامة. ندوقوا معاهم يا اعز ناس ويا احب ناس ويا كل شيء في حياتنا، والله ما تنساوناش. بسم الله. والله روعه، والله لا روعه.